على صفحة نوبل برايز هنلاقي في عنوان مكتوب إن في 3 علماء فازوا بجائزة نوبل برايز في الطب لسنة 2025. ال3 علماء دول هم دكتور ماري برانكو، دكتور سايمون شاجاجوتشي، ودكتور فريد رامسن. يا رب أكون بقول اسمهم صح. وده لاكتشافاتهم المتعلقة بالتحمل المناعي. تعالوا نفهم واحدة واحدة مع بعض يعني إيه الكلام ده. ركزوا معايا علشان نشوف إزاي اكتشافهم ده هيغير فكرتنا عن الجهاز المناعي أو اللي هو اسمه الإميون سيستم. قبل ما نبتدي نشرح الكلام ده عايزين نسأل نفسنا سؤال: ليه في بعض الأشخاص ممكن يجيلها مرض مناعي أو اللي هو اسمه أوتو إميون ديزيز وأشخاص تانية لأ؟ كتير من العلماء وقفوا قدام السؤال ده علشان يعرفوا إيه الفرق بين الطبيعي وإيه الفرق بين اللي مش طبيعي. الطبيعي إن جهاز المناعة بتاعنا يبقى معانا، لكن اللي مش طبيعي إن جهاز المناعة بتاعنا يكون ضدنا. ليه أشخاص ممكن تكون كده وأشخاص تانية ممكن تكون كده؟ ده اللي احنا هنرد عليه في الفيديو ده. ايه الموضوع دوت؟ ان احنا عندنا المناعة عبارة عن حاجتين: Central Immune System والبريفرال Immune System. يعني ايه ده ويعني ايه ده؟ أول جزء من جهاز المناعة وهو السنترال إميون سيستم، وده اللي هو بيتعرض للميكروبات لأول مرة. لكن البريفرال إميون سيستم دوت الجزء بتاع جهاز المناعة اللي هو بيكون بيتعرض للميكروبات لما بتجيلنا تاني مرة. هو ده اللي بيشتغل البريفرال إميون سيستم. يبقى لما الجسم بيتعرض لميكروب لأول مرة اللي بيشتغل معانا هو السنترال إميون سيستم. الخلايا بتاعت السنترال اميون سيستم دي اسمها تي سيلز وبي سيلز. تي سيلز علشان جايه من حته في الجسم اسمها الثايمس اللي بتبتدي بحرف التي، والبي سيلز علشان جايه من حته في الجسم اللي هي البون مارو بتبتدي بحرف البي. واول خطوه هنا لما الجسم بيشوف ميكروب لاول مره ان التي سيلز والبي سيلز بيبتدوا ان هم يتعرفوا على الميكروب ده علشان يبتدوا يحاربوه. وده طبعا هينتج عنه ان احنا هيكون عندنا تي سيلز وبي سيلز قادره ان هي تتعرف على نفس الميكروب ده لما تتعرض ليه مره تانية. والخلايا اللي جايه من الثايمس والبون مارو اللي هي التي سيلز والبي سيلز بعد ما اتعرفت لاول مره على الميكروب بتبتدي تاني تعدي على الثايمس والبون مارو علشان يتاكد ان هم خلاص عرفوا الميكروب ده. بمعنى هنا ان التي سيلز بعد ما اتعرضت للميكروب واتعرفت عليه خلاص لاول مره هتخش تاني الثايمس. الثايمس هيسالها: انت يا تي سيلز دلوقتي لما تتعرضي للميكروب هتحاربي الميكروب بس ولا كمان هتحاربي الخلايا بتاعه الجسم نفسه؟ ونفس السؤال برضو كمان بيحصل للبي سيلز لما بتعدي على البون مارو. ولما البي سيل والتي سيل اللي بينجحوا في الامتحان ان هم يجاوبوا ان احنا هنحارب الميكروب بس الخارجي ومش هنحارب خلايا الجسم، فكده هم بينجحوا في الامتحان والجسم بيبتدي يوديهم للبريفرال اميون سيستم او اللي هو جهاز المناعه الخارجي. لكن في برضو ساعات اوقات خلايا بي سيل او تي سيل بتعدي متخفيه وتكون ان هي هتحارب الميكروب وكمان هتحارب خلايا الجسم نفسه، بتعدي متخفيه وتروح للبريفرال اميون سيستم. طيب هل الخلايا المتخفيه دي لما تروح وتعدي تبقى في البريفرال اميون سيستم، هل الاميون سيستم مش هياخد باله منها برضو ولا ايه؟ هو ده اللي هنعرفه. خط الدفاع الثاني المناعي في الجسم اللي هو اسمه البريفرال اميون سيستم، وده الخلايا بتاعته بتكون اسمها ريجولاتوري تي سيلز او الخلايا المنظمه، او ساعات بنختصرها تي ريجز. واهميه الخلايا دي ان هي بتبتدي تتعرف على الخلايا اللي عدت من السنترال اميون سيستم للبريفرال اميون سيستم وهي متخفيه وبتحارب خلايا الجسم نفسه وتبتدي تستبعدهم. معنى كده ان الخلايا بتعدي على اختبارين: اول اختبار اللي هو السنترال اميون سيستم اللي هو في الثايمس والبون مارو، ولو في خلايا باد 1 وعدت وراحت للبريفرال اميون سيستم في خلايا تانية منظمه اللي هي اسمها ريجولاتوري تي سيلز، دي اللي بتاخد بالها منها وترميها بره. الخلايا المنظمه او الريجولاتوري تي سيلز ليها اسم كمان اللي هي البيس ميكرز. وطبعا زي ما عرفنا ان وظيفتها الاساسيه والمهمه جدا ان هي تمنع ان الخلايا المناعيه تحارب خلايا الجسم نفسه. طيب ايه اللي بيخلي التيريجز او البيس ميكرز هم يكونوا يؤدوا الوظيفه دي او ان هم يكونوا بيس ميكرز؟ البطل عندنا في القصه دي هو جين اسمه فوكس بي 3، هو اللي بيتحكم ان ريجولاتوري تي سيلز دي تؤدي الوظيفه المهمه بتاعتها جدا دي. طيب نفترض هنا ان الجين فوكس بي 3 دوت حصل فيه لخبطه او ميوتيشن، ايه اللي هيحصل؟
كده هيكون نتج عنه إن في تي ريجز أو بيس ميكرز أو خلايا تنظيمية مش عارفة تقوم بوظيفتها. فطبعا لو في أي خلايا متنكرة أو متخفية دخلت لجهاز المناعة البريفرال اميون سيستم هتفضل موجودة، والتي ريجز مش هتمسكها ومش هتعرف تطلعها بره. طبعا احنا عارفين ان كل خلية فينا بيتحكم فيها جينات، والجين اللي بيتحكم في التي ريجز هو اسمه جين فوكس بي 3، وده وظيفته أساسية جدا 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 إن هو بيخلي التي ريجز تكون بيس ميكرز وتحمي الجهاز المناعة بتاعنا. العالم البروفيسور دكتور سايمون شاجاوتشي عمل إيه؟ سنة 1995 هو اللي ابتدى يفتح الطريق دوت، وهو اللي اكتشف إن في أنواع من الخلايا في جسمنا هي دي اللي بتحمي جسمنا من الأمراض المناعية. طيب دكتور ماري ودكتور فريد عملوا إيه؟ هما اللي اكتشفوا ان لو حصل ميوتيشن في الجين اللي اسمه فوكس بي 3 مش هتعرف التي ريجز تكون بيس ميكرز وتحمي الجسم، وبسبب كده ان التي ريجز مش هتعرف تحمي الجسم هيحصل اوتو اميون ديزيز او امراض مناعيه، وده هيفتح لنا الباب لعلاجات امراض كتيره قوي ما كناش عارفين مصدرها، وكمان ما كناش عارفين ان احنا نعالجها كويس. ودي حاجه مهمه قوي قوي ان احنا هنبتدي ان احنا ندور ونعرف ونكتشف ادويه جديده علشان نعالج امراض ما كناش عارفين نعالجها كويس. وشكرا دكتور ميري، دكتور فريد، دكتور رامسل، علشان هم من سنه 1995 لغايه وقتنا هذا بقينا 2025 وهم بيحاولوا يدوروا ايه اللي حصل. دمتم سالمين. تحياتي دكتورة علا عمر.